لو الله هلا شد والبدو يسعود على ظهور ملاعبات السفايف، كل طوى بيته عقب كان ممدود وزهابهم مشدود فوق الردايف. يوم استهل الخير واهتبت النود كنا الحمولة اللي علاها خفايف سدس ورباع الوانها مجه من سود. ليل غشى ضلعان دار العرايف بنات فحل من ورا نجد مقيود، محد يفرج بينهن ولايف. الوحدة منها تساوي لها ذود تغنيك عن تبع التجر والوظائف. يتلون نون سيره راعي الجود صوت دويانه يودع القلب خايف. نون سبق محداره بروق ورعود سيله يقض من الحصى كن نايف. قامت تحث المشي والحمل مشدود ورجابها تنظر بروس القطايف. نوض البروق تقول مطرق وجلمود سن عليها موكل بالخلايف، وخشومها تروح ترى طيب العود وقيدومها لافة على الوسم لايف. في ذمتي مالومها يا ابن مسعود عقب الزمان اللي جعلها نحايف، وانا بعدهم لحزني كل مجهود ونشدت عنهم في جميع الطوايف. احد يسندني حنيضل وبدود واحد يحدرني جنوب النصايف، وانا تعبت وانا بلشت بعالم ما بها فود. وبعض العرب ما يحسنون الوصايف ما عن مخلوف لو ما له حدود. لو قد لحزني من وراهم كلايف ابدي بوجهي واحسب الكل منقود، ولاني من رجال تجيب الضعايف. يا ليتهم يوم رحلوا كنت موجود مكان اصاب القلب بعض الحسايف، لعلني اخذ لهم وقت واعود وانظر بعيني وش نهاية وصايف. اما نكفت وجيت فالكبد ملهود، ولا قعدت بقرب جال الرهايف. سلامتكم.